المهم سألني واحد على شغلة بده إياها بالطباعة، تمام؟ ايه، فأنا كان يعني استفسرت له عليها صراحة، أنا هالمرة ما سويتها. المهم بعد ما استفسرت له وقلت له شو يعمل، قام شو بيقول لي؟ لاحظ، والله العظيم عليك تلاحظ، أنت متأكد إنك تشتغل بالطباعة؟ بدك يعني أنا لزق وفك وعطر واربط وجيب مطاطة أنت متأكد إنك بتشتغل بمطبعة؟ والله أنا أشك إنك بتشتغل بمطبعة، والله أنا مش شك شك أشك. لا خلص شكرا، أنا ما عاد بدي، خلص يعني أنا خلص يعني ما عاد بدي. بس بالله أنت متأكد إنك بتشتغل بمطبعة ولا مالك متأكد؟ بس جاوبني. لا والله أنا عم بيع فول سوداني، تحب حسب حسابك المرة الجاية؟ والله ما بعرف يعني صراحة، بشتغل تدريس، بشتغل طعر، لا حياة الله.